السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ اموركم مزيان؟ كتعاودوا صحيحه مزيان؟ كلشي بخير؟ سمحوا لي غبرت عليكم هاد الايامات، كان عندي شي شطونات والله غير جرا والحمد لله على كل حال. انا اليوم باغا نصاوب هذا الحامض مرقد، يعني بحال المصير، فهمتي؟ يعني انا في الغربه راكم عارفتوا الحاجه اللي احتاجيتوها راه ماشي بحال المغرب كتلقاو كلشي موجود هنا، يعني خصك تهبطي حتى لشي بلاصه، يعني تهبطي حتى لشي سوبر ماركت بحال ما هكا، ولا تهبطي لشي مول عاد تشوفي واش تلقاي فيه مصير، وكتلقايه غالي، يعني كيتباع الحبه غاليه، ماشي بحال كتاخدي بحال ما هكا تاخدي على قد جهدك انت، نص كيلو كيلو على حساب شنو بغيتي نتيا، كتشديه يعني كديري مصير غير نتيا بوحدك بطريقتك اللي هي بلديه اللي علمونا والدينا وجدود الله. خليكم معايا في الفيديو من الاول حتى الاخر. وبالنسبه للناس اللي مازال ما دخلوش عندي القناه يدخلوا عندي، اسم القناه ديالي حيله وافكار نعمه الله. وبالنسبه للناس اللي عندي ديجا متابعيني بارطاجيو مع الاصدقاء ديالهم، ما تنساوش تدعموني باللايكات ديالكم وتباركوا لي الزر الاحمر. يلا نبداو على بركه الله. كتشدوا بحال ما هكا الحامض، بسم الله. كنفرقوها على 4، يعني ما كتحليهاش كامل حامضه، يعني كتحليها غير بحال ما هكا شويه، شتي؟ ما تحليهاش كامل، كتفرقيها على 4 كيف ما شفتوا. نبدا معكم الطريقه من الاول حتى الاخر باش تفهموا مزيان، ما عندكمش فاش غادي تلفوا. اليوم غادي ندير لكم حامض مرقد، يعني بحال المصير. ان شاء الله الفيديو الجاي نرقد لكم فلفله حاره حتى هي مرقده. احسن حاجه تبقاو ترقدوا غير بوحدكم في الدار، يعني بلا ما تشريو داكشي مرقد. ومره اخرى نرقد لكم عاوتاني اللوبيا الخضراء. كل مره شنو غندير معاكم؟ ريحتو يا البنات كتشهي، والله العظيم الا ريحتو كتشهي. حامض جديد يا شو البنات، كتحلوه على 4، ما تحلوش كامل، ضروري خليو واحد شويه هنا، واحد لي باس تكون مسدوده. كما شفتوا انا كنكب مليحه هنا في الطبسيل، يعني كتملحوه مزيان بحال القديد ديالنا في المغرب باش يتصير لكم مزيان. بسم الله على بركه الله. هانتوما شفتوا ملحوه مزيان البنات، تدخل مع الملحه كامل. شفتوا كيفاش كيجي مصير نيت بلدي. بسم الله على بركه. انا غنديرو في هاد القرعه هادي حيت ما عنديش القرعه ديال الكونفيتور فاش كانت كترقد امي مسكينه، ولا القرعه ديال مطيشه، شي قرعه اخرى انا غنرقدو في هاد القرعه. ماشي مشكل الا عمرات الحامضه بالملحه، ماشي مشكل، اصلا باقي غنزيد الملحه. وبالنسبه للبنات نسيت ما قلت لكم، ملي غتساليو الحامض كي بحال ما هكا كترقدوا المده ديال 10 ايام ولا المده ديال 15 يوم، نتوما كترقدوه تحت البلاكار ولا في شي بلاصه سخونه، في شي مارول عندكم في الكوزينه، يعني ما تحطوش في الثلاجه، حطوه تحت شي بلاكار باش يبقى سخون، باش يترقد غير تصير لكم مده ديال 10 يوم ولا 15 يوم. ولكن من الصباح ولا في العشيه، المهم يوميا كتشدوا بحال دابا ما هكا، مره كتبقاو تقلبوا القرعه بحال دابا القرعه اليوم حطيتوها هكا ياك، غدا ان شاء الله في الصباح يعني كتكون مسدوده، غدا ان شاء الله في الصباح كتشدوها كتقلبوها هكا باش كيهبط مع داك التصيار ديالها وداك الدسم ديالها وديك المليحه. والغد اللي عاوتاني كتقلبوها، المهم يوميا كتقلب المده ديال 10 ايام ولا 15 يوم كما قلت لكم. وجربوا الطريقه وغتعجبكم ديال بصح البنات، غتعجبكم، غتبقاو تفكروني بها.
بالنسبه انا راه ما كنديرش ليه الماء بزاف، كندير ليه شويه ديال الماء، تقريبا نص كاس صغير كيور ديال الماء، ما كنكثرش ليه الماء باش كيتصير ليا لا حقو طريقو. يلا البنات كيف ما شفتوا انا درت الحامض ديالي بحال ما هكا، هاهما على حسب القرعه اللي عندكم، كبيره صغيره عريضه. انا عندي دابا غير هذه ديال العصير حيت ما عنديش قرعه اللي كما قلت لكم قرعه تاع كوفيتو ولا قرعه ديال مطيشه خاويه ديال الدجاج. كما شفتوا هو الكويس اللي قلت لكم ديال الماء، هانتوما شفتوا يعني ما يكونش عامر بزاف. بسم الله على بركه الله. كنحط فيه غير شويه كيف ما شفتوا، كنزيد شويه ديال المليحه من الفوق. ومن بعد كنغطيه بالغطايه ديالو كما قلت لكم البنات المده ديال 10 ايام 15 يوم. بقاو كتقلبوه هكا وكتقلبوه هكا كتقلبوه هكا حتى كتشوفوه يعني تطلق غير بوحدو، ما كيبقاش هكا من الفوق، كيوصل حتى لهنايا. اين فوا كتشوفوه هبط يعني عرفوا بان تصير. وبصحتكم البنات ما تنساوش تدعموني باللايكات ديالكم، الله يخطيكم، الله يجازيكم بخير، والله يمسيكم على خير، الله يبيتكم في راحه الله.